شكرا على المشاهدة. إن أعجبك الفيديو سجل إعجابك ولا تبخل باقتراحاتك للفيديوهات القادمة، كما لا تنسى الاشتراك في القناة لتصلك فيديوهاتنا اليومية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام، تبارك الله عليكم. نتمنىكم إن شاء الله تكونوا بخير، ونتمنى لكم الصحة والسلامة واللي تتمناو إن شاء الله. اليوم حاولنا إن شاء الله نجيب لكم فيديو جديد. كما كتشوفوا معايا، الإنسان اللي بغى يتعلم الزواق ديال المعلم وكيفاش حنا كمعلمية كنخدموا الزواق ديال المعلم، يعني كطريقة مثلا سهلة ومبسطة في نفس الوقت، وكيفاش يعني كنحاولوا نعرضوا يعني المنتوج ديالنا مثلا والخدمة اللي كنخدموها يعني يدوية ولا حاجة كتعلق بالصناعة التقليدية كنشاركوها معكم. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يروق العجب ديالكم، وحاولوا ان شاء الله لا عجبكم المحتوى دعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم الجديد. كما كتشوفوا معايا، هذه جلابه مخدومة على دار جوج خيوط، يعني خدمة رقيقه. يعني هذا الموديل هذا مخدوم يعني بالماكينه، يعني الثوب كما تتشوفوا معايا التفيره والطراسه مخدوم بالماكينه بالرقيق، والزواق ديال المعلم باليد، يعني جلابه نص طوق. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يروق العجب ديالكم. يعني حاولنا نخدموها يعني باللوانات، حاولنا ندخل تقريبا واحد 4 ديال اللوانات يعني في الزواقه. وهذا الموديل هذا كنحاولوا نخدموه يعني باللوانات كيطلع احسن. ممكن نخدموه يعني بلون واحد، ولكن باللوينات يعني كيطلع احسن بلون واحد. يعني كنحاولوا نفرقوا مثلا هذيك الورقة كنحاولوا نفرقوها يعني بحال الشكل ديال الطرز الرباطي اولا الطرز باليد. يعني كنحاولوا نفرقوا هذيك الورقة بواحد الشكل ديال التعصيبه كنخدموها بالطرسان، يعني ملي كنكونوا كنرسموا الزواقه، ومن بعد هذيك الخاويات كلهم كنحاولوا نعمروا فيهم اللوانات، كنحطوا كلون في بلاصتو. ولا لاحظتوا معايا ان شاء الله ملي غادي تسال الزواقه غادي تلاحظوا معايا بان هي الزواقه ملي كنقابلوا الزواقه في الطوق، يعني كل ورقة مع ورقة اخرى من الجهة المعاكسة ديالها نفس اللون، يعني اي ورقة تما في نفس اللون ديال اتجاه اخر. دابا كما تشوفوا معايا مشاهدينا الكرام، يعني دابا كل ورقة مقابله مع ورقة اخرى نفس اللون. يعني كما كتلاحظوا معايا هذا اللون هذا ال orange يعني مع ال orange، يعني ال rose مع، يعني كل لون يعني مقابل مع لون. دابا كما تشوفوا معايا الكمام غادي نحاولوا نخدموهم بالدبانه ديال اليد، يعني الدبانه مخدومة باليد، وغادي نحاولوا ندخلوا فيها اللوانات. يعني غادي نخدموا تقريبا واحد 10 ديال الدبانات، كل 10 بلون. يعني هذا ما غنخدمو في الكمايم. وكاين واحد جلابه اخرى غادي نشاركها معكم حتى هي في الكحل، مخدومة ثاني باللوانات، وغادي نحاول نوريكم مثلا الكمايم كيفاش مخدومين. يعني حاولنا الكمايم نخدموهم بالزواقه اللي كاينه في الطوق. هذا الموديل هذا حاولت نديرو الدبانه باللوانات في الكمام. كما كتشوفوا معايا جوج مفتل، ماشي داير غير جوج مفتل في العمارة، يعني داير جوج مفتل وداير واحد جوج ديال الطراسن اخرين مكتار، يعني جوج يعني داير جوج مفتل وجاي جوج طراسن اخرين في الاخضر، وعاد داير واحد في الاصفر وواحد في الاحمر. يعني العمارة يعني ماشي عمارة عادية، يعني العمارة زايدة، يعني فيها اللوانات زايدة. هذا بالنسبة ديال المونتاج ديال الماكينة، ديال الخدمة ديال الماكينة. يعني هاد الجلابه هادي اللي كتشوفوا معايا لان مخدومة بالماكينه ماشي باليد، ولكن الزواق باليد. والماكينه اللي مخدومة بالماكينة مخدومة بالرقيق، يعني على دارها جوج خيوط، يعني الخدمة رقيقه. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يروق العجب ديالكم. يعني الطريقة ديال الدبانة ساهلة كما تتشوفوا معايا الخدمة كي كنخدموها، التلوية ديال الدبانة وحتى بالنسبة ديال الخدمة الضربة ديال الدبانة يعني ساهلة. الإنسان اللي عنده رغبة يتعلم يعني أكيد يعني يتعلم، يعني ماشي غادي يتعلم دغيا كما تنقولوا دغيا غادي يولي يخدم يعني دبانة ويخدم بياسة ولا، ولكن مع الممارسة غادي الإنسان غادي يتعلم. نتمنى ان شاء الله تبقوا معايا حتى لاخر فيديو باش نعرض عليكم الجلابه يعني واجدة، يعني كيفاش الجلابه طلعت ملي دابا كنحاول نوريكم الخدمة، يعني كيفاش الجلابه خدمناها، كيفاش بديناها من الخدمة ديال الزواق ديال المعلم، وكيفاش مثلا كملنا الجلابه ساليناها ودرناها على المانكا، يعني عرضناها عليكم واجدة. يعني الدورة ديال الدبانة يعني كما كتشوفوا معايا الدورة يعني ساهلة، يعني ما فيهاش يعني غير الدورة ديال الدبانة، يعني الانسان الا شد الدورة ديال الدبانة يعني يتعلم دغيا. يعني غادي نحاولوا ننوعوا يعني هاد الكم، يعني كيفاش غادي نعرضوا لكم، غادي نحاولوا ننوعوا في اللوانات اللي غادي ندخلو في ديك الدبانه. يعني الدبانه كنديرو كل 10 من جهة. دابا حنا قربنا نساليو باش غادي نعرض عليكم جلابه يعني واجدة. نتمنى ان شاء الله تروق الاعجاب ديالكم، وحاولوا ان شاء الله تدعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم الجديد. دابا كما كتشوفوا معايا ملي كملنا هذا الاتجاه هذا غادي نحاولوا نقطعوه وغادي نديروا لون اخر. مشاهدينا الكرام كما كتشوفوا معايا دابا الجلابه واجدة، هي علقناها درناها على المانكا كما كتشوفوا معايا. يعني الطريقة اللي قلت لكم، يعني كل ورقة مقابله مع ورقة ونفس اللون، يعني الحمار مع الحمار، يعني كل اتجاه ديال الزواقه الورقة مع الورقة كما كتشوفوا يعني معايا مقابله مع بعضاتها، والكمايم كما كتشوفوا معايا باللوانات، والعقيدات كما كتشوفوا معايا، يعني العقيدات بلديا ندير لهم 6 6، والكمايم كما كتشوفوا معايا مخدومين باللوانات، والضرس ديال المعلم تا هما كما كتشوفوا معايا في الكمام. ويعني وفي الهبطه كما كتشوفوا معايا ثاني كذلك باللوانات مخدومين عندنا بالطراسن رقاق. نتمنى ان شاء الله الفيديو يروق العجب ديالكم، وما تنساوش تدعمونا باللايك والاشتراك باش يوصلكم الجديد. اي حاجة غادي نحاول نخدمها ان شاء الله غادي نحاول نشاركها معكم. مازال واحد الموديل تا هو كذلك في الكحل، نفس الزواقه غادي نشاركها معكم يعني باللوانات. شوفوا اللوانات اللي درنا لهم. هادي في الخضر دخلنا مع هاد اللوانات هذوما، والاخرى في الكحل دخلنا مع الوانات اخرين. يعني هادي الجلابه ديالنا واجدة، نص طوق بالخدمة ديال المعلم باليد، الخدمة المونتاج ديال بالماكينه ولكن بالرقيق، يعني خدمة رقيقه، الخدمة متقونه كذلك. وهذا هو كل ما لدينا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.